طبعا هذا صعدت فوق لقيته حاط غريب هذا على البرج. السلام عليكم شباب، شلونكم، شو اخباركم؟ وياكم اخوكم كرار الربيعي من بغداد. ما جاي ينزل، هسه غير ينزل، جوعان وما جاي ينزل. هذا زويجل. طبعا صايدا عندي فوق 3 4 من 10 طارن لحد الآن ما نزلن. ما ادري وين راح. البارحة سبحان الله بيت عندي العفو، البارحة بيت عندي 4. زين هاي المسكية. طبعا انا مو هالقد بالمساكي، لكن جبتها لهذا الفحل المسكي. وينه؟ هل هذا الفحل المسكي؟ هذا الفحل المسكي اللي يشوفه يقول 1000 دينار ما يسوى، لكن بالله العظيم طيرته الحيوان طلع مطيار مطيار مطيار، يعني مو هيك. هاي التيدية شو اسمه العالم شو تقول مو تيدية، لا عم تيدية هاي. تيدية زين. هم صدته ما ادري وين راح. طيور قليلات. يلا خلنا زمان نجيكم شباب. هاي الحيوانة نزلت هاي، شو الرابطة مالتها خضرة. انا الرابطة مالتي صفرة وحمرة بس. زين الفحل حمر والطواير صفر. طبعا هذا بصراوي صغير ذاك اليوم لزمته، هذا زاجة ذاك اليوم لزمته. زين بقت بس هي هاي هندية ما اعرف شنو، بس نحاول نبورجها. والله حلوة البربوط. لا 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 ترين، يلا لا تستحين، يلا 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 لا, لا تستحين، يلا. لا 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 لا. صعدت فوق. السلام عليكم شباب. هاي طير لزمته مصبغة وردي. هسه بقى نعدي ذنه، ما ادري بينين ما ادري لا. خلي احطها بالخانة، نشمرها بالخانة. هسه ذني والله وين من 10:30 الصبح طائرات، وهسه ساعة 4:00 تقريبا، بالله العظيم. زين هسه لازم هذا المسكي شمره على طيرتي. طبعا الطيور انا 24 ساعة جوعانة مجوعة. هذا ما صيد. طبعا هذا البارحة بيت عندي، وينه هذا التيدي؟ بارحة بيت عندي. اكو بعد هذا وينه؟ طبعا هنا هي ثلاث ارباعها ما صيد. هذا البصراوي الصغير مال الصيد. هذا الحبر الرس القديم من بيت عندي. نزل المسكين على طيرته يا رب العباد. ها لا تحاجي البطة لا شيء زين، لكن هذا الزويجل يا اخي اموت على الزواجل بالله العظيم. زين انا اذب على طيرته. بس اصبر عليه. خوش فحل والله. طيرته بعد ما نطير، ما شايفين مطيارها لان اشتريتها من ولا صاحب. بس الفحل لا حد لا يحكي على الوسط شباب، ما حال ما فارغ ترى ملتهي بالشغل و زين. قال اباك طوير هذا الجواد هم صغير لزمت. هذا الحيوان البارحة عندي بيت. هاي مال الصيد، هاي الحمرة، بس هاي الحمرة طبعا عندي. هذا الفعل هذا واعرفه. هذا البارحة بيت عندي الحيوان. هذا عندي هذا الرس القديم، هذا البارحة بالليل والله العظيم جني ليل ونزل. زين عندي هاي البارحة من بيتت عندي. عندي هاي الحيوان، هاي البصراوية طيرة كثير على روحي ما تنزل الحيوان. هذا البارحة عندي بيت. هذا طلع من جوا الطيور. عندي هذا البصراوي الاشعل اللي هو جماعة البصاروة اللي ما هو اشعل انا اصيح له. زين عندي هاي الطيرة، هذا الهندي. والله حلوة هاي الطيرة عباق بختيل. لا استوى نزل الحيوان والله من 10 الصبح طاير، احنا ما مبين. على وياك لا حول ولا قوة الا بالله. منتهي الحيوان والله. هذا استوى نزل الحيوان، بقى صاحبه فوق، صاحبه فوق قافل ما يريد ينزل. بس هذا انتهى يعني من 10 الصبح هسه صارت بس ساعة 4:30 صارت. هسه يلا نزل، حتى ما بيه حيل يتحرك. شوف هذا الحبري ولا يدعوفه وبيا حال. انزل شوي ارتاح، اشرب لكم ميه. يبقى واحد هندي اسود. وهذا الحيوان والله استوى نزل خطير. يلا شباب شوي واجيكم. ساعة 5:00، راح تصير 5:30. زين ظلمت الدنيا وبعدني بعدهن معلقات ما نزلن، بيهن تقريبا 5. زين قسما بالله بس حتى انه ما ينشافن ماكو. هذا لا والله، هذا يمكن واحد. اي والله. فيك الله. فيك الله يجي يحط. هذا جا منه. وين راحات؟ خطير. لا اكل لا اصخام، كل شي ماكو. الشباب اللي يشوفه هسه بالتصوير عبالك يقول الدنيا نهار بعده، بس قسما بالله دنيا ليل، يعني تعرفون جو شتاء. زين هذا واحد، هذا اكثر، هذا مو لي، ما اعرف الي والله ما ادري. كانوا وياي ما اعرف. لا خاف يطيران ياخذن داير وهمين يروح عن النبط بيتين. ولو شبعتن صار القال. يلا شباب عندها البصراوية قافلة. وين راحت؟ چينية ملبوخة. شوف هاي الطيانة، ما ادري مضربة بمسكي ما اعرف. خلنا نفتح لنا الباب وطببهم بعد. اللي يطبون الحواوين اهلا خوان كل شيء قام ما يبين. والله انا مقهور بس على هذا الاسود، اذا نزل بخير وسلام وما بي شيء اصور لكم. يعني من 10 الصبح ولا 10:15 هو طاير ولحد الان ما نازل. الدنيا ظلمه ما اعرف. هسه هذا جا منها ما ادري شنو الي وانا ما مبين بالتصوير. لا والله هذا انا ما اعرف اروح. هاي الحيوانة شباب راح انتظر شوية بين ما ينزلن، واذا نزلنا ارجع اصور. نخليه ينزل يطبون. هذا عندنا بقان. هذا. التيدية وهاي البصراوية، قام حتى ما يبين.